اغلبيه الناس ما كرهوش يكون عندهم قوام متناسق، ولكن كاينين بزاف ديال العوائق اللي كيوقفوا في طريقهم، اللي منهم قله الامكانيات باش يمشيو للصال او ضيق الوقت، وهذا الشيء كيعانيو منه البنات بدرجه كبيره، وهذا واقع ما يمكنش نكروه. السلام عليكم، معكم ايوب لهذا فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بزاف ديال الدراري في الانستغرام كيقولوا لي ايوب علاش ما كتلعبش لونطرينمون ديالك في وقيته ديال الحجر الصحي؟ شنو نقول لهم؟ راه مخليه مفاجاه. دونك المفاجاه هي هذه غنقولها لكم دابا. تقريبا دابا شي سيمانه ضربتني الفيقه مع 9 الصباح ومن 10 ل 5 الصباح صافي ما قدرتش نصبر. صافي لقيت راسي غادي في واحد البروغريسيون اللي مزيانه ورجعت للحجر الصحي. على كتلقى راسك كلشي تيضرب لك في الزهر. صافي نعيط لمولا صار قصح شي وجع، عيط لمولا صار قلت لي عاوتاني مصطفى قلت لي راه غنطلب منك واحد الطليبه، ولكن فريمون حشمش منه. قال لي لا قول هاني، حتى ما كرهتش شي الطيرات وشي بار نحركوا بهم. بقيت الحجر الصحي قلت له راه تراكسيون طلعت لينا في الراس. قال لي مرحبا الله يخليكم مع داك الشيء اللي جبت من لاصال. بالنسبه للناس اللي متابعيني في الانستغرام غادي نلوح لكم في ستوريات الشرح ديال التمارين اللي كتلقاو فيهم صعوبه وما كتخدموش بواحد لا مانيير اللي صحيحه 100%، راه غادي نشرحهم لكم اون ديتاي. دونك لما كانش عندك الانستغرام ديالي راه هو هذا، دخل تبعني باش تاخذ دورك. بالنسبه للبروغرام ديال الخدمه غنخدموا شاك اكزيرسيس نخدموا منو 4 ديال لي سيري، وشاك سيري نخدموا فيه 12 ديال ريبيتيسيون. الناس اللي ما كيعرفوش ما كيفرقوش ما بين لي سيري وما بين لي ريبيتيسيون وما بين لي زيكزيرسيس، انا نشرح لكم. ماشي عيب ما تكونش عارف، العيب هو ما تكونش عارف وتبقى ديما ما عارفش. بالنسبه للسيري فاش كنخدم واحد التمرين كنخدموا مره كنخدم منه 12 تكرار. فاش كنخدم 12 تكرار ديك 12 ريبيتيسيون دي باينه، وكيسير فاش كنخدم ديك 12 تكرار وكنستراح دونك هذا كيتسمى سيري. عاوتاني نفس الخدمه خدمت منها 12 تكرار واستراحيت دونك كيتسمى سيري. دونك شحال خدمتي من سيري؟ خدمت شي 2 سيري. دونك حنا غنخدموا في شاك اكزيرسيس نخدموا منه 4 ديال لي سيري، وكل سيري غنخدموا فيه 12 ديال لي ريبيتيسيون باش نسدوا الفيديو من كاع الجوانب ديالو. لكن شي عمرك خدمتي ليكس خاصك تخدم تكرارات اللي عاديه، ولكن مع الوقت خاصك تزيد في دوك التكرار. نعطيكم مثال، هاد المره خدمت شي 12 تكرار، مره جايه تخدم 15، والمره الاخرى تخدم 20، ولكن اوبليغاتوار من بعد خاصك تزيد تقل باش تحفز العضله ديالك تكبر لو ماكسيموم. دونك نعطيكم امثله كيفاش تقدروا تزيدوا تقل في الدار. باغ اكزومبل بعدا يمكن لك تشد قرعه ديال الاطرو تخدمها بالسكوت من هنايا، ودير قرعه ديال الاطرو تخدمها بالسكوت وتخدم بها. يمكن لك تشد كارطابل تعمرها بقرعه ديال الماء وتخدم بها. يمكن لك شي جوج بوديزات كبار ودير فيهم الثقل اللي بغيتي اطرو ولا تعمرهم حتى 5 اطرو وتخدم بهم. بالنسبه للسكوات الاغلبيه كيخدموا بواحد لا مانيير اللي غلطه. انا غادي نخدمها دابا قدامكم وما غيبان لكم فيها حتى شي فرق، ولكن هي غلطه 100%. غنشوف الاغلبيه كينزل بحال هكا وكيطلع هنا. لا لاحظتوا معايا تقل كينزل على الشوفي بدرجه كبيره، حقاش كتحاول ما امكن تديك ليكيليبراج ديالكم تخليك تطيح لقدام. وثاني بلاصه كينزل على الثقل هما الركاب. دونك كيفاش خاص ينزل بواحد لا مانيير اللي صحيحه؟ خاصك تحاول تنزل لور، حقاش انا لوبجيكتيف عندي فين كاين؟ خاصني نلوح البوا هنا ماشي هنا، خاصني نلوح البوا هنا. انا لا باغ هادي دونك خاصني نرجع لور بحال هكا، ننزل لور، نحاول اسيلو ماكسيموم باش هاد لا بارتي تبقى نيشان بحال هكا. خدم بحال هكا ونزل، ماشي بحال هكا، هادي غلطه. بحال هكا خاصني ننزل لور. دونك هادي كانت بالنسبه للسكوات. التمرين الثاني حتى هو مهم بزاف. الغلط اللي خاصك تيفيتيه وتحاول ما امكن ما ديروش هو ملي تخدم يا اما كان عندك اسباس كبير يمكن لك تمشي وتجي، كنتي غير في بلاصتك خدم في بلاصتك. بحال دابا انا نخدم في بلاصتي تخدم بحال هكا، نزل نيشان، تدير نيشان منزل لهوك نزل نيشان خدم هوك نخدم. يا اما نخدم كل وحده نتبع على الثانيه، يا اما نخدم وحده كونتيني ونتبع على الاخرى كونتيني.
بالنسبه للتمرين الثالث، التمرين ثلاثه التمارين الاولين هما اللي خاصكم تبازوا عليهم بدرجه كبيره، حقاش هما اللي كيستهدفوا الكويس من كاع الجوانب، هما اللي كيحفزوا العضله باش تكبر بالماكسيموم. دونك التمرين الثالث شد اي كرسي كيف ما كان يكون غير شاد في راسو مزيان، تحط رجلك هنا، تبدا اما باليمين اما بوشيه واش خدم هنا. الا كنتي غتجيك ساهل دير الثقل في الاول، الاحسن ما ديرش الثقل، جيت تميتريزي ليكيليبراج ديالك وديك الساعه خدم. دونك تخدم بحال هكا، تدري ديما بقى ونخدم بحال هكا، كنزل خدم بحال هكا، خدم هنا كونتيني ونعاود نشونجي 4 سيري، كل سيري كيف ما كنا فيه 12 ديال لي ريبيتيسيون. Whispers in my mind, I slowly drifting by. بالنسبه لهذا التمرين اللي غنوريكم دابا مهم بزاف، خصوصا للبنات، حقاش كيستهدف الجلوز بدرجه كبيره، حتى الدراري حتى هما يركزوا عليه. ضروري دير شي حاجه في يدك، يا اما تشد 2 قرعات يا اما تشد 2 بوديزات. انا غنشد جوج ديال لي زابير باش نوضح لكم اكثر. كتخدم كتخلي ظهرك اول حاجه ظهرك مقاد، رجليك كتنيهم شويه وكتفيكسيهم في نفس البوزيسيون اللي تنيتيهم فيها. دير رجليك شويه تدري مقاد وكنزل بحال هكا وكنطلع فاش كنطلع كنزير الجلوز ديالي مزيان، هما اللي كنطلع بهم وكنربط يدي هنا باش نزير الجلوز ديالي مزيان، ماشي كنديرها كنخلي بحال هكا كنزل عاوتاني ونطلع بحال هكا نزير مزيان، نزير الجلوز ديالي ننزل بحال هكا ننزل، ديما رجليا ما كيمشيو لا هكا لا هكا، كيبقاو في نفس البوزيسيون ونطلع. بالنسبه لهذا التمرين حتى هو كنخدموا فيه لي فيس بدرجه كبيره. دونك تشد اي كرسي كيف ما كان، ولا تشد شي حاجه بلان اللي تكون شاده في راسها مزيان، تحط دارك هنايا بحال هكا. هنا خاص تكون شي حاجه اللي فيها البوا، في الاول تخدم بالخفيف من بعد زيد البوا. هنا قدمك لاصق رجليك نيشان، دفع ديما بقدمك، طلع الفوق بحال هكا، سكويزي واحد 2 سكوند وتنزل شويه وطلع عاوتاني. تحاول ما امكن تزير القدم ديالك مزيان وتزير هاد لي بارتي هادو، تحاول هما اللي تدفع بهم، ما تدفعش بظهرك، دفع بلي فاس ديالك وبلي زيكستيو ديالك بحال هكا. طلع كيف ما درت سكويزي مزيان وتنزل. Will you always be there? The last thing you said. Sorry if it's too late. بالنسبه لهذا التمرين كيستهدف لي فيس بدرجه كبيره. تخدم بحال هكا، ملي تطلع ما طلعش بحال هكا، طلع نيشان وتنزل، وتحاول ملي تطلع سكويزي بلي فيس ديالك. ملي تطلع كيف ما قلت سكويزي بلي فيس ديالك وتشونجي 12 ريبيتيسيون هنا، 12 ريبيتيسيون هنا، 4 ديال لي سيري. كانوا هادو هما التمارين اللي ممكن يتبازع عليهم اي واحد. بالنسبه للتمارين اللي ممكن تنوعوا بهم غادي نخليهم لكم في ستوري في الانستغرام، حقاش اوبليغاتوار خاصك تنوع ما بين التمارين باش تقيس الميسكل من كاع الجوانب. بالنسبه للدراري اللي جاوهم التمارين اللي كنت لحت في الفيديو ديال الكاش اللي كنت لحت من قبل اللي غيطلع لكم فوق، تلحت التمارين ديال الكاش اللي جاوهم التمارين صعاب راه لحت ستوري في الانستغرام، راه اورجيستري لكم غتلقاو فيه تمارين ساهلين. شدوا تمارين ساهلين من تما وشدوا تمارين من هنا وليو بيناتهم باش تخرجوا بواحد السيونس لايديال. كان هذا هو الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا كيف ما العاده. كان معكم خوكم ايوب لهاب، تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم. Will you